شاء الله. وش وقته ذا ابو عبد الله الحين؟ هذا طال عمرك هذه الهلالية البلوشيه تو تبدا. الهلالية بلوشيه. إيه هذه ما تنتهي الا في منتصف الشتاء، شوف تونا ما بدينا فيها. ايوه اسلم. هذه اول تمره منها لك يا حبيب قلبي، الله يعزك الله يعزك، يطرح بنا بركة، الله يطرح بنا بركة. هذه شجرة الببايه. الببايه؟ اي شجرة استوائيه. بكتاب العلوم ذي نعرفها، انا ما ما اعرف الا الجرو. هذه الشجرة تدرون وش هي؟ هذا اللي اسمها البمبره، اللي يقول خالد الشيخ ابكي على البمبره وابكي على الدين. ما شاء الله، لا اله الا الله. كم عمره ابو عبد الله هالشجره؟ هذه عمرها 42 سنة. 42 سنة. نعم. شوف عملاقة الشجرة. ما الله عملاقة. وش ابو عبد الله هذه؟ هذه حديقة استوائيه طال عمرك، كل النباتات استوائيه فيها. ما شاء الله. هذا المورينجا، هذا الموز. مورينجا؟ هذه الموز. هذه الموز اثراه. اي تعال هنا. صدقوني ما عمري شفتها انا. تعال خش. عشان بتزلق قش. هذا الموز المغربي، هذا شتوي يبدا طلوع بالشتاء، هذا موز مغربي. حاشا شفت لنا بالقصيم بس ما نقصنا الا بحر. شفته ويا الربع. وش ابو عبد الله؟ افوكاتو ذي بس اقراها بالمنيو انا والله ما اعرف صدق تراي. هذه الافوكاتو، هذا الجوافه بدون بذر، يعني كل وذيك وش هذيك شيء برتقال ذاك؟ هذا برتقال نعم. وذي الاراك، هذه الاراك اللي هو مسواك. مسواك اذا يبس يصير مسواك. لا من تحت اوريك اياها كيف. ما شاء الله. شفت الموز؟ لا اله الا الله. كم باقي له يستوي ذا؟ هذا باقي له شهر ونص. شهر ونص يصير اصفر. اي يصير اصفر اي. في واحد. وش هي؟ هذا الجوافه. ايوه. هذه شجرة الكثافة من اندونيسيا، هذه تزيد اكلها يزيد هلام الركبة اللي عنده خشونة. هذه شو اسمه؟ شجرة الكثافة. ايه. تطبخ هي تطبخ مثل الملوخية. زي الملوخية. أيوة. اوراقها هذه هذه تشيل الخشونة الركبة، يعني تزيد الهلام حق الركبة، تصلح للرياضيين ولكبار السن. تطبخ زي الملوخية. هذا اليوسف فندي الكينج، افضل انواع اليوسف فندي. هذا كم باقي له؟ كلنا على شهرين يمكن. لا باقي له هنا، نعم باقي له شهر، شهر ونص. اوه نبي نجي نبطخ بذا. الافوكادو مثله بس. ها هذا الجريب فروت الاحمر قرب على الاستواء خلاص. لين ما شاء الله. واطرح بنا. هذا برتقال ابو صره خلاص بدا يستوي الان. ابو صره. اي بامكاننا ناكل منه الان. خلاص؟ اي خلاص. حلو. اي ما شاء الله. كل هالمنطقة مشت البري. هذا الارطه. الارطه. على فكرة ترى اكل هذا يزيل جرثومة المعدة. كل داء دواء. جرثومة المعدة. شو اسمها ذي؟ هذه نبات المورينجا، هذه اغلى زهره بالعالم والذ زهره وافود زهره. تفضل ابو دقها. توكل على طول.